السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ايزي انفو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على لي فونكسيون لي بروسيدور وغادي نفصلوا في لي بروسيدور. فنبداو على بركة الله. حنا في الامثله اللي شفنا قبل كان البروغرام ديالنا كيكون صغير نسبيا، ولكن ماشي هكذا يكونوا كاع لي بروغرام اللي غادي نشوفوا. بعض المرات البروغرام ديالنا غيكون كبير حتى لهنا مزيان. البلان سي كو غادي نلقاو واحد المجموعه ديال لي انستركسيون اولا كي كنسميوهم ان بلوك دو كود كيتعاود بزاف ديال المرات في الكود ديالنا، وهادشي ما غاديش يكون زوين لا بالنسبه للجماليه ديال الكود ديالنا ولا بالنسبه لليزيبيليتي ديالو. اذا شنو هو الحل؟ الحل هو لي فونكسيون لي بروسيدور. بكل بساطه فاش كيكون عندنا واحد البلوك ديال الكود اللي غادي يبقى يتعاود بليزيور فوا وسط الكود ديالنا، كنديروه وسط واحد لا فونكسيون اولا واحد لا بروسيدور، وفاش كنحتاجوه كنعيطوا ليه. فلي فونكسيون ولي بروسيدور كيمكنونا من جوج ديال الحوايج: اولا تنظيم ديال الكود ديالنا، ثانيا اعاده استخدام واحد لو كود بزاف ديال المرات وفي بلايص مختلفين. فغادي نشوفوا كيفاش كنخدموا بلي بروسيدور. اولا غادي نشوفوا السانتاكس ديال البروسيدور. كنبداو البروسيدور ديالنا بلو مو كلي بروسيدور، كنكتبوها، من بعد كنديروا السميه ديالها، ومن بعد السميه كنديروا بين قوسين لي تيب دي بارامتر و لي بارامتر. فشنو هما لي بارامتر؟ لي بارامتر تو سامبلومون هما واحد لي فاريابل اللي كنخدموا بهم في وسط لا بروسيدور ديالنا، والقيمه ديالهم كناخذوها من لو بروغرام برينسيبال. المهم انا متاكد انه غيبقى شويه ديال الفلو في هذه النقطه، ولكن غادي نفهمو مزيان في الامثله ان شاء الله. من بعد كنديكلاريو لي فاريابل لوكال ديال البروسيدور اللي هما دي فاريابل اللي معروفين فقط وسط لا بروسيدور، وكنسطر على فقط وكنخدموا بهم اونيكمون وسطها. من بعد كنديروا ديبي، يعني هنا فين كنبداو لي انستركسيون ديال لا بروسيدور. من بعد كنديروا لي انستركسيون ديالنا، ومن بعد كنديروا فان بروسيدور. هادي كتسمى لا ديكلاراسيون ديال البروسيدور، وكتكون برا البروغرام برينسيبال ديالنا، يعني كتكون برا الالغوريثم ديالنا. دابا خصنا نشوفوا لابيل ديالها وسط الالغوريثم، واللي كيكون على هذا الشكل هذا. كنديروا لو نون ديال البروسيدور وبين قوسين لي بارامتر. هنا لي بارامتر تيكونوا بلا تيب، يعني كنديروا الا كانوا عندنا جوج ديال لي بارامتر، بارامتر واحد فاصله بارامتر جوج بوين فيرغول. فباش نفهموا مزيان نشوفوا واحد المثال بسيط ديال واحد البروغرام اللي اي افيشي لينا المجموع ديال جوج ديال لي زونتي اللي كيدخلهم ليوتيليزاتور، والافيشاج ديال المجموع غادي نديروه وسط واحد لا بروسيدور. فنشوفوا كيفاش غنديروا ليها. غنبداو بلا بروسيدور ديالنا، غادي نكتبوا بروسيدور سميه افيشي تيري بلا 800 بين قوسين لي بارامتر. لي بارامتر اللي نحتاجوهم هنا هما جوج ديال لي زونتي اللي غنديروا لهم الجمع وسط لا بروسيدور، يعني اونتي نومبر 1 فاصله اونتي نومبر 2. وفي لي فاريابل لوكال ديال البروسيدور غادي نديكلاريو واحد لا سوم، واحد فاريابل اونتي نسميوها سوم، ونديرو ديبي، وديك لا سوم اللي ديكلارينا غادي نعطيوها n1 بلس n2 بوين فيرغول، وغادي نافيشيو لا سوم، يعني غنديرو écrire la somme est سدو لي غيومي فاصله somme بوين فيرغول fin procédure. من بعد غادي نمشيو لو بروغرام برينسيبال ديالنا اولا الالغوريثم. كالعاده غادي نكتبوا الغوريثم نسميوه somme. في لي فاريابل غادي نديكلاريو جوج ديال لي فاريابل n1 فاصله n2 دو تيب اونتيي، ونديرو الديبي ديال الالغوريثم ديالنا، وغادي ناخذو من عند لوتيليزاتور لي نومبر بجوج، écrire donner les nombres lire n1 فاصله n2. من بعد حنا باغيين افيشيو المجموع ديال هاد n1 و n2، دونك غادي نعيطوا للبروسيدور اللي غدير لينا هاد الخدمه هادي، وغادي نعطيوها كوم بارامتر هادوك لي نومبر اللي عطانا لوتيليزاتور اللي هما n1 و n2. دونك غادي نكتبوها على هاد الشكل هذا افيشي تيري بلا 800 بين قوسين n1 n2. ومن بعد غادي تافيشي لنا لا سوم ديال جوج ديال الارقام اللي عطانا لوتيليزاتور اللي هما n1 و n2، يعني درنا اللي علينا
دونك غادي نديرو فان، وهذه بكل بساطه هي لا نوسيون دي بروسيدور. فهادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. الفيديو الماجيه غادي نشوفوا لي فونكسيون، وغادي نشوفوا الفرق ما بين لي فونكسيون لي بروسيدور. وشكرا.